الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد قال الله تبارك وتعالى لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم. يا إخواني في الدين، من دعاوي السرور والفرح أنكم أتحتم لي اليوم الفرصة الثمينة أن أبين أمامكم انتباهاتي ومشاعري حول الإخلاص الذي يثبت الإنسان في تقلبات الزمان وحوادث الدهر، وألتمس منكم الالتفات والعناية التامة. يا إخواني البررة، كم من الآلاف المؤلفة من الإنسان برزوا ثم ذهبوا عن هذا الكون فكانوا نسيا منسيا. كم من الملابين من الرجال ظهروا واندثروا فصاروا عظاما نخرا. كم من المئات من النساء ولدت وماتت فصارت رفاتا تفيا. كم من المعدودين المرموقين من الشبان طلعوا وأشرقوا ثم لم يبق لهم أثر ولا رسم. فيا إخواني، هذه السنة من الكون جارية من أول يوم، فلا تزال تجري إلى ذلك اليوم من الجبال ينسفها ربي نسفا. فكم من الناس والحكومات رفرفوا رأيتهم في هذا العالم فتوي بساتهم. فكم من السحاب من ذوي الوجاهة والسيادة الذين أعلوا كلمتهم من الشهرة والعزة على هذا الوجه من الأرض فتحللوا في أجزاء الأرض. وكم من السرات وذوي القناطير المقنطرة من الذهب والفضة حينما الذين كانوا يخرجون من قصورهم المشيدة ولباسهم الفاخر فتهتز الأرض رعبا وخوفا. وكم من السرات وذوي القناطير المقنطرة من الذهب والفضة الذين كانوا يخرجون من قصورهم المشيدة ولباسهم الفاخر فتهتز الأرض رعبا وخوفا فصاروا غذاء لحشرات الأرض. وكم من المتبحرين في العلم من سجل التاريخ لهم الخلود وخلد لهم الدهر الدوام وأعطى لهم الزمان الحياة، وهم علماء وهم مجاهدون في سبيل الله، فلهم المآثر والمكارم التي لا تفنى أبد الدهر. خالد ما عفت قدما ولكن يعطر نشر ذكراها القرون. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.